الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا الحصه الرابعه بالنسبه للشابيتر 1 اللي هي لي زيسباس فيكتوريال. دونك داك الحصه كنا درنا لا فامي جينيراتريس اي لا فامي ليبر. اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير لا باز. دونك الفقره الخامسه من هذا الشابيتر هي لا باز. لا باز دونك شنو غادي نشوف في هاد لا باز. دونك الكونديسيون الاولى سي ديمونسيون دو فيكتور لقيناها كتساوي هي او كتخالف، نبداو تخالف ديمونسيون ديال او. اذا شنو هي الديمونسيون ديال الفيكتور؟ اذا انا مثلا عندي دو فيكتور، فيكتور 1 داك الاحداثيات 1 2 3 باغ اكزومبل، و فيكتور 2 داك الاحداثيات 4 5 6. داكور. دونك انا هنا عندي دو فيكتور. اذا الديمونسيون ديال الفيكتور هو لو نومبر دي فيكتور اللي هو جوج. اذا الديمونسيون ديال الفيكتور هما جوج. و او شنو هي او؟ او هي عدد المتغيرات. ففي هذا الفيكتور عندي ثلاثه المتغيرات، اذا او غتكون هي ار اس 3، يعني ثلاثه المتغيرات. اذا الى او دخلت لها الديمونسيون غتولي الديمونسيون ديال ار اس 3 افيك. ديجا انا عندي في واحد القاعده بان الديمونسيون ديال ار اس ان، هذه قاعده ايتيغالا ان، عقلوا على هذه القاعده. اذا غادي نطبقوها. فالديمونسيون ديال ار اس 3 هي 3. سمحوا لي السبوره راها كتحس. اذا ايتيغالا كوا؟ ايتيغالا 3 تو سامبلومون. فمثلا عندي الديمونسيون ديال ار اس 4 غتكون هي 4. الديمونسيون ديال ار اس 2 غتكون هي 2 على حسب المتغيرات شحال عندي في الفيكتور تو سامبلومون. اذا فاذا كانت الديمونسيون ديال الفيكتور كتخالف هاد الديمونسيون ديال او، ففي هاد الحاله شنو غادي نقول؟ في هاد الحاله alors montrons que غادي نبينو montrons que quoi? Montrons que بأن vecteur 1 vecteur 2 jusqu'à vecteur P راه est une famille libre A. إذا ردوا بالكم في هاد A جينيراتريس. يعني في هاد الحالة خاصني نبينهم بأنها ليبر وجينيراتريس. يعني إلا كانت مثلا ليبر وماشي جينيراتريس، يعني راه ما يمكنليش نقول عليها راه هذه إيت اون باز. يعني ما يمكنليش نقول دونك بأن الفيكتور 1 فيكتور 2 جوسكا فيكتور بي راه إيت اون باز دو كوا دو او، يعني د المتغيرات. إذا ما يمكنليش نقول هذه. اذا خاصو يكون ليبر وجينيراتريس، يعني خاص نبينهم بالجوج. الا وحده فيهم ما تحققاتش، يعني كان ليبر وماشي جينيراتريس، ولا ماشي ليبر وجينيراتريس، فهذه راه ني با اون باز. اما في الحاله الثانيه سي، اذا كان الديمونسيون ديال الفيكتور يساوي الديمونسيون ديال او، alors montrons que نبين أن الفيكتور 1 فيكتور 2 jusqu'à vecteur P راه est une famille libre mais O هنا O ماشي A، O جينيراتريس. يعني يكفي أنني نبين وحدة فيهم سواء ليبر سواء جينيراتريس. إذا منين كنبين وحده فيهم صافي. اذا نيش انا نقول فيكتور 1 فيكتور 2 جوسكا فيكتور بي راه ايت اون باز دو كوا دو او. دونك هذا هو لو كور ديالي بالنسبه لا باز. دونك ندير لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش نزيدو نفهمو هذا. دونك فتحوا حبسوا الفيديو، قيدوا الكور، و ابري اجيو نديرو ليكزارسيس دابليكاسيون. Après, نديرو l'exercice d'application كاملين. Donc d'abord نطبقو هادشي. Exercice d'application. شكيلة هادي سبورة. Exercice d'application.
دونك سوا غنعطيكم دو فيكتور دو ان فيكتور دو est égal à 1. انا بدلت لكم هنا بالعانيه الصغيره، موالف كنعطيكم زوج ذات الاحداثيات هكا بالطول. اذا سواء عطيتها بالطول ولا بالعرض راه بحال بحال، داكور، سواء بالطول سواء بالعرض بحال بحال. يعني نورمالمون كاين لي بروف اللي كيعطيو دو ان هكا، يعني كيعطيو الفيكتور هو دو ان هكا، كاين اللي كيعطيها هكا. دونك انا بغيت بالعاني نخدمها لكم بجوج الطريقات، حيت كاين اللي كيدوخ ملي كنعطيها له هكا كيدوخ. دونك فبحال بحال سواء تعطيو هكا سواء تعطيو هكا، فاسي لا ميم كل بروف وكي كيدير يعطيهم على حسب كل بروف. دونك فبحال بحال يعني كيتحطوا بنفس الطريقه، سواء بهذه الطريقه سواء بالطريقه الاخرى. فانا تعمدت نحطها هنايا بهذه الطريقه يعني باش تفهموا. دونك سوا دو فيكتور. اذا السؤال مونطري كو بان فيكتور 1 فيكتور 2 راه ايت اون باز دو كوا دو او. وانا شحال عندي من متغير؟ عندي جوج، يعني دو ار اس 2. اذا ريبونس الجواب ريبونس. دونك فشنو هو لا ريبونس؟ اول حاجه خاصني نشوف ليغاليتي ما بين الديمونسيون. اذا اون الديمونسيون دو فيكتور عندي هو جوج، ديمونسيون دو فيكتور عندي هو جوج، اي الديمونسيون ديال او هي الديمونسيون او عندنا هي ار اس 2 ياك، اللي هي جوج. اذا لاحظوا بان عندي ليغاليتي اونتر الديمونسيون ديال الفيكتور و الديمونسيون ديال او. اذا هذه جوج وهذه جوج. لقينا بان الديمونسيون ديال الفيكتور هو الديمونسيون ديال او اللي هو جوج. اذا قلنا دونك اذا غنمونطري كو يعني لا فامي سواء ليبر سواء جينيراتريس. اذا غنختار وحده فيهم، وكان كانت تخالف غادي نبينوا ليبر وجينيراتريس. والا ما كانوش بجوج يعني متحققين انها يكون ليبر او جينيراتريس، فما يمكنليش نقول على هاد لي فيكتور ايت اون باز دو او. مي هنايا بما انني لقيت ليغاليتي فنبين وحده فيهم. دونك انا بما ان ليبر سهله، يعني ديجا خدمناها الفا 1 فوا في 1 بلس الفا 2 فوا في 2 بلس ايت ايكال زيرو. دونك سهله. ونورمالمون منين تعطاكم هذه الحاله من الاحسن نتوما اختاروا بانكم تبينوها بلا فامي ليبر، حيت فريمون فاسيل. دغيا داك الفيكتور كتردو زيرو وكتحسب. مي انا بما انني بغيت نزيد نيكسبليكي لكم لا فامي جينيراتريس هي سهله ولكن بزاف يعني كيقول لك شويه صعيبه على لا فامي ليبر، انا هنايا غنخدم لكم بلا فامي جينيراتريس. مي نتوما في لو جور دو ليكزامان من الاحسن منين تعطاكم هذه الحاله خدموا بلا فامي ليبر. وإلا بغيتو تخدموا بجينيراتريس خدموا، مي لا فامي ليبر احسن سهله غتجيكم يعني دغيا تساليوها. اما لا فامي جينيراتريس شويه كتكون طويله على ليبر، مي راه بحال راه بجوج بهم ساهلين. دونك هنا غنخدم لا فامي جينيراتريس. دونك غادي نديرو اون نخدم لا فامي جينيراتريس. دونك اون شنو هي العلاقه ديالو؟ هي الفيكتور ايتيغال خاص يلقى هو الفا 1 فوا في 1. وهنا يكفي انني نبين وحده فيهم. دونك انا نبين جينيراتريس بلس الفا 2 فوا فيكتور 2 بلس سي سا عندي غير دو فيكتور. دونك سي سا الفا 2 في 2 كوريسبون الفيكتور ما عنديش دوني، اذا يكون هو اكس ايغريك ايتيغال الفا 1 فيكتور 1 هو 2 1 داكور بلس الفا 2 و فيكتور 2 هو 1 كوريسبون اكس ايغريك est égal. اذا الفا 1 ندخلوها هنا تولي جوج فوا الفا 1. اذا هنا الفا 1 اذا كنديرو غير جداء، وهنايا غتكون الفا 2 الفا 2 دخلنا هذه في الفيكتور. دونك كوريسبون نفتح السيستيم. اذا اكس est égal de alpha 1 plus alpha 2 de alpha 1 plus alpha 2. الهدف هو نخرج الفا 1 و الفا 2 و y est égal à quoi؟ هي الفا 1 plus alpha 2 الفا 1 plus alpha 2. غنكملوا هنا السيستيم كوريسبون. اذا نسيروا معايا دقه دقه. اذا هنايا غنخرج وحده فيهم نخرج الفا 2. دونك اكس غنخليها هي هذيك. اذا حنا كنخدموا بالطريقه البديهيه في النظمه. عندي المحدده التاليفه الخطيه وعندي التعويض. انا هنايا غنخدم بالتعويض. دونك انا هنايا غنخدم بالتعويض. دونك اكس غنخليها يعني ما نبقيش فيها دو الفا 1
بلس ألفا 2 وهنايا نخرج ألفا 2 إذا إيكغيك موان غترجع ألفا 1 هنايا هي ألفا 2 إذا أنا لقيت ألفا 2 غنعوضها الفوق غادي ندير الطريقة ديال التعويض إذا غادي نكمل الفوق هنايا غنكمل الفوق السيستم ديالي نكمل هنايا السيستم ديالي اذا قلنا كوريسبون سيستم اذا نعوض قلنا الفا 2 ها هي الفا 2 نعوضها هنا اذا اكس ايكال دو الفا 1 بلس الفا 2 و الفا 2 هي y موان الفا 1 ها هي y موان الفا ا داكور و y موان الفا ا هي يعني و الفا 2 راه ديجا لقيناها هي y موان الفا ا y ناقص الفا ا كوريسبون كملوا السيستم ديالنا اذا دو الفا 1 موان الفا 1 هي الفا ا اذا x est égal à alpha a plus y d'accord de alpha a moins alpha a هي alpha a plus y و alpha 2 déjà عندي هي y moins alpha a d'accord اذا correspond نكملوا السيستم ديالنا دونك x هي alpha a plus y دونك هنا نخرج alpha 1 هي x ناقص y اذا x و y ترجعنا بالناقص est égal à alpha 1 اذا انا لقيت alpha 1 و alpha 2 ديجا لقيتها هي اذا قلنا y موان alpha 1 اذا بما انني alpha 1 لقيتها نعوضها هنا يعني باش غادي نلقى بدلاله x و y كوريسبون السيستم ديالي اذا قلنا اذا alpha 1 لقيناها هي x موان y و alpha 2 est égal à y ناقص ونفتح القوس alpha 1 هي x ناقص y اذا نكملوا هنايا اذا هذه كنتمنى تكونوا نقلتوها نكملوا السيستم ديالنا دونك كوريسبون سيستم اذا الفا 1 دائما لقيناها هي x ناقص y و الفا 2 اذا قلنا ايتيغال y وندخلوا الناقص على القوس هي y موان x موان هي بلس y كوريسبون الفا 1 هي x ناقص y و الفا 2 حنا دابا كنلقاوها y زائد y هي 2y موان x 2y ناقص x اذا ملي كنلقاو الفا 1 و الفا 2 بدلاله x و y شنو كنديرو كنعوضها اذا دونك في الفيكتور هذه هي اللي حنا ديجا خدمناها بلا باز كانونيك في الاول ملي كنا كنديروا لا فامي جينيراتريس دونك في هي الفا 1 في 1 بلس الفا 2 فوا فيكتور 2 غنعوضوها هنا عندي هنا x y تيغال الفا 1 ديجا لقيتها هي x ناقص y فوا الفيكتور اللي هو 2a بلس الفا 2 هي 2y موان x اذا هذا شيفر حيت y و x ها هو ويقدر يتعطى دوني اذا قلنا فوا الفيكتور واحد اذا هنا دائما كندخلوا يعني هاد لو شيفر في الفيكتور اذا كوريسبون x y est égal اذا نفتح الفيكتور الاول 2 فاكتور x ناقص y x ناقص y فوا واحد هي x ناقص y زائد 2y موان x فوا واحد هي 2y موان x اذا 2y موان x فوا واحد هي 2y موان x اذا هذا الفيكتور نكملوا الفوق اذا كوريسبون اذا راكم غاديين معايا في الخط باش كنفتحوا السيستم غير التعويض كنديروا التعويض يعني ساهل اذا نكملوا هنايا اذا عندي كوريسبون اذا قلنا x نفتحوا السيستم ديالي x est égal هي 2 فاكتور x moins y plus 2y moins x plus 2y moins x ou y est égal هي x moins y x moins y plus 2y moins x plus 2y moins x correspond système إذا هذه غنشط إذا x est égal à 2x moins 2y غنشط plus 2y moins x و y est égal إذا قلنا x moins y إذا x moins x إذا مشات x moins x بقات moins y plus 2y هي y إذا لقيت ليغاليتي في الثاني إذا كوريسبون الأول
راه فريمون فاسيل. ها هي لاحظ 2 اكس عفوا موان 2 y بلس 2 y مشات هي 0 بقى 2 اكس موان اكس اللي هي اكس. اذا هنا لقيت اكس اتيكال اكس و y اتيكال y. اذا لقيت بان الفيكتور هو الفا 1 فوا في 1 بلس الفا 2 فوا في 2. اذا قلنا الوغ شنو لقيت بان في 1 في 2 راه ايتون فامي جينيراتريس. وانا قلت لكم هنا يكفي انني نبين وحده حيت عندي ليغاليتي اونتر لي ديمونسيون dimension E ou dimension de vecteur génératrice de quoi? De R أس 2. إذا دونك نيشان غادي نقولو بأن هاد V1 و V2 راه est une base de quoi? est une base de quoi? est une base de R أس 2. وبهذا غادي نكون نهيت لا باز. فإن عجبكم الفيديو ديروا جيم كومونتير بارطاجيو الفيديو. والحصه الجايه غادي نديرو الفقره السادسه ديال الانترسيكسيون. شكرا.